واش الفريجيدير تاع السلام عليكم او جاز العيد دوكا، جاز رمضان، راك تشوف كيفاش ولات حالتك. عندنا يومين برك كان هنا عندك اللحم، الدجاج، les desserts، les fruits، الكازوز الى اخره، واليوم ها ما بقى والو، ها بقات غير Doliprane. وبالك تقول زعما السمانه هذه راح يعمروا، كل سمانه الجاية راح يجيبوا لحم، او هذه غير oublie. حنا اللحم نشوفوه من العيد للعيد، نشوفوه في العيد، في رمضان، في المولود، في يناير، نشوفوه في ربع مناسبات عام كامل. sinon في اليامات الاخرين راح تقابلك هنا قرعه ماء، زوج حبات طوماطيش، شوية فلفل وبزاف دواوي. الله غالب monsieur ال frigidaire، دارنا هكذا. ولا نعطيك idée اللي حبيت تسلك من الدار هذه، العبها ما تمشيش، العبها ما تبردش مليح، وحنا اللي كيديروك بالك طيح في عائلة اللي لاباس بها، كل يوم يعمروك ب les cerises، les kiwis، les entrecôtes، البنان، parce que عندنا حنا هنايا العام كامل تقبلك حبه باذنجان.